FM، الكلمة ليك. قبل رمضان بشهر قلت راهم ما ينجموش، واكدت عليها، ما ينجموش يخدموا حتى شيء على علي شورب. هاو خدموا. خدموا وخذاو الاسم، لعبوا به. وراو حاجة اخرى، grâce à moi باش المسلسل هذاك عمل هكا. راهو كيفاش؟ انا اللي عملت لهم polémique بطريقة غير مباشره. التونسي راهو يحب، عنده حب الاطلاع، يحب يعرف الحاجه. صار polémique كبير، الناس تبعته. اما النتيجة شنو يا سي عبد الرزاق؟ مسلسل مهزله بكل صراحة نقولوه. ما فماش حقائق، ما فماش حقائق، ما فماش. يا ولدي انت تحكي على اسم معين، يلزمك تعطيني ال CV نتاعو. الراجل هذا قدمتش ال CV نتاعو انت، وزيد صلحوا في تصاريحهم جماعة المسلسل، وكي ظهروا في الميديا صلحوا المعلومات اللي مروها قبل المسلسل على غرار تصريحاتي انا. Cap FM، الكلمة ليك.